ها اخوتي، ها متابعين ومتابعات، وها اخوتي، ها اياكم مصيور، اياكم جاي وسابح وجاي بليفه وماي. هاي بنشبع فدوات. ويلي يا ربي، شجج مشج. thank you سام هيرلي. هاي ابوها امك ايست منك فيسبوك، بنات البيت من سون فيسبوك انصحتهن والبعض يحشن علي. الله شعر انا انيق عمي، قلت الانترنيت سوى شوايه ومن وحده مهتلفه يتن حكاية. اخوتها ويلي يا ربي، اقول لك عليك العباس يبي لي الفرخه صعديها وياي. هاي بنتك شو اسمها ذاك اليوم صاعده ام الفراوله، يبي بنتك صعديها وياي تفاحة. ويلي يا جمارة قلبي، ويلي يا زرازير قلبي، ما يسوي مشاركة وحق ابو علي. توني قاعد من النوم، شوف الوجه. اقول لكم شو غرفتنا، ترى شباب غرفتنا ظلمه، وش يبين اظلام؟ كان حلو، روح جدي حلو، شحلاتني كان مهند من يقعد الفير. يهزك كبرياء مسمية صفحتها وتلعب روحك من يشوف شهرتها. الله يا عم البنات بهالوقت كل وحدة درب بيها، المكبلة وياي ومكبلة برا. الشاب لا يعجبها شكله ومظهره، تقول له خل نسبح وافتح كاميرا. لقطات الحيايات والويوه. ويلي يا رب، هاي الفرخة ايش كاتبه؟ شش مشش فان thank you سام هيرلي. شلون هالناصرية؟ الحمد لله بخير. تحياتنا شبابنا العراقيات، العفو شبابنا العراقيين. شباب عود التمار نعرف انا من حيث انت ما سوون مشاركة شنو عود بلاكت؟ يعني تضحكون علي، تضحكون على شباتي، تضحكون على وجهي. ويلي يا رب، هنضم لكم هذا الواحد هنا. خبينا هشا توني كنت بمشيه، خذوني وحده مطلقه صارها 17 سنة ورديتها ريلها. شو الغضية؟ انا ابو المشيات زينة، ابو المشيات يا هتفون اللي اشتريه يطلع عاطل وحق علي. هذا اشتريته ب5000 طلع عاطل، ذاك واحد اشتريته ب3000 طلع ينتل، هتفون ينتل. وين صايرها؟ يا هل يريد اصعاد، خلينا نشوف من حيث يا هل يريد، يا هل يريد. ودير بالكم واحد يصعد وياي ويكمل البث ويقول لي مشحه، ترى ما امشح انا، مو ابتليت على روحه كل ما اسوي بث ويقولوا لي مشحه. والله صعدوا وياك ناس عجرب، تعجرب القلب تعجرب. شباب المشاركة يلا شلاويي، واللي يريد يصعد خلنا نصعد هذا الرجل. فدوى اروح لكم اليوم شيخ مصيبة وياكم. يلا حبايب قلبي، باردة اليوم عندنا شرجي وقابل بوخه حارة تفور اليوم. شباب الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، مية هلا. شلونك حيدوري، شو اخبارك؟ والله شلون اخوي، حارة الدنيا ثلج. خير، ليش وين البرد؟ ابوي حارة تفور، متغطين ببطاطين. وين بالقطب الشمال انت؟ لا شنو هذا القطب؟ فشتش ريال ايش كبرك، شاملين بزازين احنا. قطب وقال الزرقاط، اقول تشقلت قط ما ادري شنو. الصراحة حيدور مونسنا انت والله العظيم، يعني ليلين نتابع البث مالك والصراحة افطس ضحك على من على سؤالك يا بعد قلب. اقول لك هسه انا عليك العباس، عليك العباس هسه انا فاتح البث من غير حنا نتونس نتكاماش، انت ما عاط انت لا عاط، كان فاتح البث للونسه. اي صحيح. لا فاتحة على مود ازحف لي على بنيه ولا فاتحة على ما ادري شنو، شو ما شاء الله. هسه اروح لابو المجمع اشتري لك من عنده شامبو يحط لك بنيه بعلاقة، اشتري لك كيلو طماطه يحط لك نسوان اثنين بعلاقة، ظالة شاهين نسوان. اخوي صارت نسبة النسوان اكثر من الزلم والله خطية، يعني شوف انه اغلبهن يعني على السن. عمي اوقف، عمي خليني اوقف. انت بس تستمع لي. انا هاشم حيدر، هاي بس اوقف حيدر، هاي بس اوقف حيدر. هذا الورد ظل بدون زواج ليش يعني؟ مو حرام عليك؟ عمي انت توقف لي، اوقف لي بس اعطني مجال دقيقتين وشبر، اعطني مجال على قولتهم. What a minute، wait minute، wait minute. اناشد الحكومة وناشد حيدر العبادي وناشد نور المالكي انه يودون النسوان للحشد تقاتل. هسه شنو وين صاير ربي؟ كون النسوان هاي تولي للحشيد، تولي طرقعت اهلي، شنو قاضيات علينا كنتاكي ونريد الموز يقول ارانب. الناشد عبد المهدي وزع لنا نسوان بالحصه. ربي رب اخذ لنا النسوان ان شاء الله، كلهن للحشيد، خليهم يقاتلن، خليهم شو القضية حسن زلم ماكو، خلصت الزلم الله ابلح. هسه مو قالوا يوم من الايام كل سبع نسوان بريال، هسه لا وحده انا ما دابره، وحده ما دابره. صحيح. هسه ما معرس، عمال بدي اعرس عمي اقول لك. نعم قول حبيبي. ما مش وحده من الكل يري لها في ستوريات. والله اخوي تدلل من عيوني. اشوف لك عيونك ان شاء الله. اليوم شرجي اشوف لك وحيد من الكلية. اي شوف اقول لك كون شوفهم بالكلية، كون لا تعرف تغرب لا تعرف تكتب. شفت اياها؟ ليش ما تعرف تقرا؟ وانا ما اعرف لا اقرا ولا اكتب، قاضيها كلها بصمة. شوف اكون بالكلية ما تعرف تقرا وتكتب. شباب خذوا روح لباطاتكم، سووا لنا المشاركة بعد هوايش قلبي، كون شوف ليها خايب لا تغرب لا تكتب. ليش يابا؟ بقول لك انا ما اعرف اقرا. ها اقول لك اخذ لك خلنا اقوم اجيب المية. اقول اخذ لك تربي لك الهوايش، تحش لك حشيش للهوش مالتك. وين رايح؟ تعال يا معود. وين رحت حجي؟ الو الو حيدوري. ها تهيسني؟ وين رحت؟ هيسك ما شاء الله، الف عافية. الله يعافيك بعد قلبي. ها يعني انت ليش تشرب بهذا الجدر؟ انا الصراحة يعني انصحك انه المرة الجاية تجيب برميل وتشرب به، مو افضل؟ يعني هذا حلقك كأنه حلق بلبل. زين تشرب بجدر ما يصير يا اخي، لازم تشرب ببرميل. البارحة دورت لعلتي انا ما لقيت. لا برميل المرة الجاية اشرب افضل. لا ان شاء الله المرة الجاية اجيب لكم هاي المدقه مال النفط. ها والله اقول لك خالد بعد فشله بعد الوادي مثل تصعد. يلا صعد لنا صبايا يا اخوي، ما نريد كله شوارب وزلم خشن، احنا مالين من الزلم. صعد لنا نثاية شوية رقه. راح اصعد لك صاكات مالك هاي، راح اصعد لك كله فسفوريات من هاي ام الختم الامريكي. اي والله اخوي صعد لنا هاي السويدية صاحبتك وين صارت؟ ما ادري وين ولت الفرخه، ما ادري وين صفى بيها الدهر. ويشوف لنا سويديه امريكية. هسه اشوف لك اياها، هسه اشوف لك اياها وروح طعمه. يلا حبيبي لا تصعد شباب، ما نريد شوارب، صعد لنا بس نثاية. هسه شباب يلا راح اصعد لكم نثاية مالكم هاي. عافية بالسبع، عافية. صار تدللون. يلا شباب المشاركة فدوى روح لباطاتكم بعد هوايش قلبي. يلا وينهن الحاتات؟ وينهن؟ صوتها حلو تصعد. يلا ابويا وصوتها كرك كأنه صوتي تظل بالانتظار. عاوة تريد تصعد. وين هاي الحاتات؟ يا الموجودة من الحاتات طقتني شهيجة من وراك تكون إن شاء الله. تريد تصعد من الحتيتات خد تكتب لي رقم 1. يلا حبايب قلبي يلا زرازير معدتي. بوي تعنانا لا يطلع وشك بالبث. هالشيء من شباب بدون سمايلات، ما اريد اصعد الوادم راح يدز سمايل حضره. اللي ينزل سمايل ينحضر بدون سمايل. صديق مو صديقي من راح ينزل اسمايل راح اعطيه حظر. ليش احضركم؟ خلنا ورت الجقارة، اذا شفت الاسمايلات قول الحظر اياكم يهف. يلا لان ما جاي اشوف تعليقات، يعني انا راح اظل بس هيك. يلا يلا. قلت اللي يدز سمايل انت لابسه مرقط، انا مخلي الصورة لابسه مرقط راح احضرك. انخمن ابو فاضل كون اريد انا يا رب يطلع بدي اللي يدز سمايلات، يا رب اريد كون، يا رب يتورب الضوء. انا ما اعاول اجيب الضوء، انتم خل عن ضوء هيك. وخر انخمن الحسين كون يا رب يطلع بدي، كون شنبلان يطلع بدي. يلا هسه الوادم تريد تصعد، ليش تكفرونا؟ ليش بعد ما افتح بث مباشر والحسين؟ حتى الصفحة الغيها. خلنا نشوف والله الصمايلات، اللي يكرر الصمايلات راح ينحظر. شنو هاي ما تقولوا لي؟ هسه اريد نشوف تعليقات العالم، اريد نشوف طرقاعه. ابو حسون يقول لك نورت حيدوري. راح ينزل سمايل جو راح اعطيه حظر. يعني وادم العالم كلها تكتب، ايش تعليقات ما جاي اشوفنها. خرب، انت ظل اضحك، دهاك كل الحظر وظل اضحك، دهاك هذا الحظر، يلا روح وظل اضحك. يلا خلنا اصفن بيهم اللي ينزلون سمايلات على مود الحظر يجيهم. شو القضية يا شباب؟ احنا فاتحين نريد نتونس. هسه يعني هواي جاي يكتبوا لي ما جاي اشوف تعليقاتهم من وراء السمايلات مالتكم. كل واحد داز له 20 سمايل و25 سمايل. لا ولحد. مشي عليها كم الحسين، مشي عليها كم الحولي، مشي عليها كم الكعبة، مشي عليها كم مكة، مشي عليها كم ايران. انت عارفين من التعليقات لا اكسر حتى التليفون. مشي عليكم الله، مشي عليكم الحسين، لا حد ينزل سمايلات، والحسين اذا نزلته سمايلات وكثرة السمايلات بعد ما افتح بث مباشر لو اهيس عيشتي عليكم. شو القضية؟ هسه نريد نتونس، الوادم تكتب لي ما اشوف، وطق له 7 سمايلات، طق له 8 تعال انت حسين، تعال تعال روح حسين هم الحق صاحبك انت، تعال انت الثاني، تعال هم الحمد لله والشكر ما محتاج متابعين. يلا واللي ينزل سمايلات بعد ما افتح بث مباشر او لا اريد بث المباشر. شو القضية؟ يعني افتح لكم بث ومونسكم طرقعه تنزلون سمايلات ما اشوف تعليقات العالم. يلا شباب راح اسد البث وبعد ماكو بث، ماشي؟ يلا تصبحون على خير، ولا حد يراسلني رجاء، اللي اتمناه من عندكم لا حد يراسلني ويقول افتح بث مباشر، اللي يراسلني ويقول افتح بث مباشر ينحظر. تتعال انت. هاي زهراء هم تخبر. تتعال. يلا يلا شباب، اول مرة واخر مرة اللي افتح بها بث مباشر، بعد لا افتح بث مباشر ولا تشوفون من عندي بث مباشر، ماشي؟ وشوف تعي زهراء انتي دك للحظر، يلا الدعبي اللي طيري. شباب هذا يقول عيب شباب. عقيل يعني تقولهم بدون سمايلات احساس ماكو، ما يستحون الله شاهد. يا خلنا نشوف واحد يراسلني يقول افتح بث مباشر. يلا تصبحون على خير، bye bye. تعال انت. هذا عقيل، روح عقيل طير جاك الحظر. يلا اعصابك بقت اعصاب فلت والقبق مالك بالعباس. يعني شنو هاي؟ شنو من بشرية؟ شنو من طرقاعه الله؟ تقول لهم بدون سمايلات بدون طرقاعه. والحسين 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 اللي راسلني على الخاص ويقول ليش ما تفتح بث مباشر الا حضره، بعد ما افتح بث مباشر ولا هاي، لان هواي جاي يتفاشل ويا عالم وجاي يتفاشل ويا ناس من وراء السمايلات مالتكم. يراسلون جماعتي يقولوا جاي يريد نصعد، ماكو شباب بنات جاي تراسل طرقاعه الله، ماكو من وراء السمايلات. كل واحد طق له 20 سمايل، تباوع وش كنت تنزل سمايل المن لابوي لهلي.